ويا منو؟ ويا الحب الكب وشنو؟ ويا ابن عمي ويا حفظ النعمة الحب. طلعوا حواطه. تعال شيل زبالتين شيلها. والله تعال تتمسخر؟ شوف لا تمسخر. علاوي يبي يخوفك. اخي يلا يلا. اول واحد زبالة، كو زبالة. هذا؟ ايه. شوف ابن عمي. لا لا والله لا لا لا. والله ما قسم بالله. ابو شرف وش سوى؟ No, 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 no. لك بعد سوي كده، سوي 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 كده، سوي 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 بس كده. سيده سيده مرة، سوي سيده. ابو شرف تعال. انسان انت كيف بيكوس؟ لا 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 والله بينصب علي، بينصب علي، بينصب علي، بينصب بينصب علي، قلت لكم تلفوني. كوشة مسكين تعبان. لا ما كوشة. كوشة حرارة، مكينه، دير، كل شيء، جامدين، كل شيء خلص منه. تريلا بدون بترول شو؟ خليه يتكلم بالماي، انقز يلز والله بالماي، والله يلز والله باش ماي. مرة قايل لك بغافلك بغافلك. راح فيها ابن عمي، ترى راح فيها ابن عمي. انت خبيل صدقني، انا انت خبيل. خبرت علاوي الموضوع كامل. علاوي ريال انا ولا ما ريال؟ والله ريال. انت ملعون ولا ما بصدق. اركب اركب. A few moments later. شو وياي بوي؟ حبيبي هو ريال، انا ريال، بس انت لا تكون فيني والله بالصب داخل سيارتك. تعال تعال اركب. والله مردودة مردودة يوم انا اقول. كفو كفو. يلا. يا ابو جناب اقول لك علاوي الحين انا وابن عمي جايين صوب بيتكم. بن عمي بيكون نفس المكان البارحي، okay؟ جايب سطل ماي ويبي يخوفك، okay؟ لا والله okay ما مشكلة. بعدين اول ما تطلع على طول رشه، على طول. بس خلاص مرة خلاص زين. يلا دقيقتين صوب بيتكم، دقيقتين يلا okay؟ يلا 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 خلاص. يلا bye bye. والله انت ملعون. والله لا تكون فيني، والله بجنب، والله براوق والله. هاي انا موجود. انا باقي جنبي. شوف. مسكين تعبان يا من الخط. والله اني تعبان يا من الخط والله. اسمع اسمع. توكي بركن. بس. على حد اللي ها؟ ولا يرقد ولا ديلا ما بيخلصون ما بيخلصون. شوفوا شوف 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 كيف تريا. شو ذاك يا ترى ما يعرف. بن عمي بن عمي ارجع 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 ارجع. شوف حطها بعد ارجع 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 عشان ما اشوفك. ارجع ايوه بعد ارجع بعد ارجع ارجع بعد ارجع. بس وقف اول من يجي عمي ارجع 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 اقول شفت واحد غبي؟ شو؟ شوف ذا لابس قفاز وياكل بقفشه. والله هذا قال لك جحا ولا ذلك ما بيقول كذا بيقول كذا. غباء غباء والله صدق. بالعافية بالعافية. يوم برعاية بتريكه حالف يعزمنا غصب، ما نبى يا رجال بس قال تعالوا. الحمد لله خلصنا الاكل. ويقول لك الاكل مالهم القفش يشلون عادي يعني ما يبون. والله علاوي شلن. نعم شلن مخباك. ايوه والله انك كفو لا قل شيء. شلن كفو. كم؟ حبيبي ليش مسكر انت؟ مسكر؟ ها؟ جفري شباب ابن عمي؟ شو في داخل؟ ولا الدم ولا والله. وات؟ ايه بابا تقص السيارة. سوى حفرة ما شاء الله. عمي شو تقول حكمة اليوم؟ نام بكير اتصال بكير شوف الساعة كيف بيصير. هاي سؤال كير. وجل ما يبا ما دم على ما على ولا ياغي. بدل كريم الفلبين. حط راسك ونام نعطيك بوكس صغير. شو شغلك كريم الفلبين؟ ما يبا معلايه. بري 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 بري. ان شاء الله الكوتش يخاف. امين. ان شاء الله الكوتش يركب اسنان. امين يا رب. ان شاء الله الكوتش ما ياكل اليوم. امين. كيفك ولا شو؟ تعال تعال قرب قرب شيء تعال. ايوه ما اقول شوف ان شاء الله انت تنطر. رغم اسنان مالتس. صدق. ها؟ قم بعد عمك وصلنا. ما شاء الله مطر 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 مطر. كيف المطر كيف؟ يا سلام يا سلام. كيف المطر ما يجي؟ ليش بيجي بيجي. وين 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 توقعون؟ يا سلام على الجو والله يا سلام. امطار حقيقية اخواني، امطار حقيقية. ايوه الحين امطار حقيقية الصراحة. ها ابن عمي وش رايك؟ ما جايين على الفاضي. اي والله. ها الحين وين موجودين؟ سمايل. ايوه وشوفوا الامطار، شوفوا الامطار داخل سمايل، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله الامطار تمطر. امي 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 هني يوم تبا هني يوم تبا. اها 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 كيف بعد؟ كيف؟ خاب شكلها شاب مسبوب اليوم. متحمس ايوه ايوه ايوه. روح برعاية خالية. وين راس؟ تتوقعون يا منو؟ علاوي هذا بالعود وشنب. الزعيم الكوشة. والله يا اخي وحشنا. مبروك عليكم شهر رمضان اول شيء، بحياتك اخوي مقدما. وان شاء الله نكون صايمين ان شاء الله وياك ان شاء الله باذن الله. باذن الله ونكون صايمين باذن الله. هسه بلغكم ده حرام، ما اركبكم موتر، المفروض اركبكم زبالة متحركة. يا اخي مبروك ركب بطاقة، مبروك. كم فلوس؟ كم فلوس؟ 10 10 ريال. شوف بالعمي السحر، بالعمي شوف السحر، شوف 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 شوف. خيب يعني من قلبك؟ يعني كل شيء من خاطري. خيب والله دفع، والله دفع، والله دفع، كل شيء من خاطري. خلاص على الكذب جيب تليفوني دافع من بطاقتي. خاب شكلها شاب مسبوب اليوم. والله لو الدراجة تتكلم نعمنا بتكح، وذيل عليها مخالفة قاطرة مقطورة تتمشى. اعطونا مخالفة. مخالفة شو؟ خيب. الحين تنفست الدراجة، يوم نزلت تنفست الدراجة. انقذوني انقذوني يا شباب، انقذوني انني اسقط. مبروك الكوشة، مبروك على العرس، مبروك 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 عرس الكوشة، عرس الكوشة. شوف شوف الزفه كلها عشان الكوشة. شوفوا طيب انقلب واحد، انقلب واحد، انقلب واحد، انقلب والله انقلب الكوشة، الكوشة انقلب واحد. ما شاء الله الثلاجات طايحات، ثلاجة السمك، ثلاجة دياي، فريزر فريزر. جبسوا يا قالوصه. خلاص ايه بيعوا الدراجة والله. خلاص قاعدين وش رشيقين؟ تعبين الدراجة. قاعدين ما اسوي خلاص. خلاص الدراجة شاصي شاصي. الدراجة ما فيها كيكة. سكا مابوتي كبيان. شوف صها صها بدون قهار. اقول لك خبروك سيارة اختربت. شوفا والله ان الجو حماس وربي. لا مطر مطر داخلي، مطر داخلي. ذا ابن عمي، شن معانا؟ ابن عمي نعم. ليش ترشى ليش؟ مو انا انت قبيلة. مساكم الله بالخير، عبالكم انا سوق دراجة؟ لا. من سوق دراجة عيد ممنوع حبيب طلعت. يا سلام على هذا الاجواء. ريوق شابه شبوبه زيده زيده زيده. الو المساء الخير، ازيكم يا شباب؟ انتوا كويسين؟ النهارده اتغديتوا ايه؟ انا اتغديت لحم فراطه، فراطه وواحد كيمه مع بصل وثوم، واحد ملوخية، ملوخية ارانب. يلا يا باشا. بيتكم كله. يو.